عندي النهارده عندنا جوافه بالليمون، سموذي جوافه بالليمون، عندي هنا شويه مكعبات تلج، عندي ميه، عندي ليمون وعصير ليمون، عندي جوافه، شويه من النعناع، واخيرا شويه من السكر. على طول كده هنزل بالتلج. عملنا حادثه. ننزل بالليمون، النعناع، السكر، عصير الليمون، والجوافة. آخر حاجة هنزل بشوية من المية تساعدنا بس نجرش التلج. حلو قوي. كاسات التقديم. عشان امهاتنا ونبقى عملنا مع بعض سموذي الجوافة بالليمون.